ما هي أهم الفوائد الصحية العظيمة لتناول فاكهة القشطة؟ كل هذا وأكثر سوف نتعرف عليه في هذا الفيديو. فاكهة القشطة هي أحد الفواكه الاستوائية التي توجد في عمان بشكل خاص، وهي تتميز بالطعم اللذيذ الذي يجمع ما بين طعم الأناناس والموز. حتى يتم تناول هذه الفاكهة لها طريقة خاصة في تناولها، لهذا سوف نوضح لكم طريقة تناول ثمرة القشطة بشكل صحيح وأهم فوائدها الصحية العظيمة في هذا الفيديو. ما هي فاكهة القشطة؟ فاكهة القشطة هي نوع من الفواكه التي لها قشور تشبه الحراشف، وهي خضراء اللون وتحتوي على لب أبيض في داخلها وبذور بنية في داخل الثمار. وتزرع فاكهة القشطة في العديد من دول العالم العربية، وهي مشهورة بطعمها المميز الذي يجمع ما بين طعم الموز والأناناس، وهي تمد الجسم بالعديد من العناصر الغذائية لأنها تحتوي على الفيتامينات والمعادن والعناصر المتعددة المفيدة لصحة الجسم. كيف نتناول فاكهة القشطة؟ يتم اختيار فاكهة القشطة ذات اللون الأخضر وتكون لينة بشكل قليل حتى تكون دليل على نضوجها. يتم غسل الفاكهة بشكل جيد من الداخل والخارج، ويتم تجفيف الثمار جيدا. يتم استخدام سكين حتى يتم تقطيع الفاكهة إلى نصفين بشكل طولي. يتم تناول هذه الفاكهة من خلال ملعقة، ويتم تناول اللب الداخلي من هذه الثمار، ويتم التخلص من البذور لأنها لا تؤكل. بعض الناس تفضل وضع القشطة في الخلاط بعد تقشير القشرة الخارجية منها، ويضاف إليها الحليب والسكر، ويتم شربها عصير. متابعينا الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم استشارة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان. فاكهة القشطة ومرض السرطان. فاكهة القشطة من الفواكه التي تتميز بقدرتها على قتل الخلايا السرطانية في الجسم والعمل على توقف هذه الخلايا والحد من نموها، لأنها تقوم بمقاومة الجذور الحرة التي تؤدي إلى الإصابة بمرض السرطان. إن القيمة الغذائية التي تحملها فاكهة القشطة في مقاومة السرطان تفوق قوة العلاج الكيميائي في مقاومة الخلايا السرطانية. فاكهة القشطة من الفواكه التي تعالج جميع أنواع السرطان، مثل سرطان القولون وسرطان الرئة وسرطان البنكرياس وغيرها. وتعمل المكونات التي تحتوي عليها فاكهة القشطة على تدمير الخلايا الخبيثة التي تتكون في الجسم، والتي إذا لم يتم القضاء عليها قد تؤثر على الخلايا السليمة. وتحتوي هذه الفاكهة على المواد المضادة للأكسدة التي تقوي الجهاز المناعي في الجسم، وبالتالي تقاوم الجذور الحرة المسببة للخلايا السرطانية. إنضاج فاكهة القشطة. للمساعدة على إنضاج فاكهة القشطة عليك بلف فاكهة القشطة في ورق جرائد وتركها لمدة 3 أيام في مكان دافئ، لأن غاز الأيثيلين الذي ينتج بسبب ارتفاع درجة الحرارة للفاكهة داخل ورق الجرائد يساعد على نضجها بشكل سريع. طريقة تخزين فاكهة القشطة. عندما ترغب في تخزين فاكهة القشطة عليك باتباع طريقة تخزين فاكهة القشطة، وهي كالتالي. لو كانت فاكهة القشطة محلاة بالسكر يجب ألا تزيد فترة تخزينها عن عام، أما لو كانت مهروسة وغير محلاة فلا يجب أن تزيد فترة التخزين عن 6 أشهر. يتم تخزين الفاكهة بشكل سريع، ويتم نزع البذور قبل التخزين، وهذا في حالة ما إذا كانت البذور كبيرة في الحجم. يجب أن يتم وضع هذه الفاكهة في أكياس شفافة قبل وضعها في الثلاجة. فوائد فاكهة القشطة للمرأة الحامل. القشطة من الفواكه المفيدة للمرأة الحامل، وتتمثل هذه الفوائد في التالي. وتعمل فاكهة القشطة على التخلص من الإمساك الذي يصيب جسم المرأة الحامل، لأنها تحتوي على مقدار جيد من الألياف الغذائية، وتدخل في تكوين جسم الجنين، وتدخل في تكوين الجهاز العصبي لدى الجنين. احتواء القشطة على المواد المضادة للأكسدة تعمل على تقوية جسم الحامل وحمايتها من الإصابة بالعديد من الأمراض. وتساعد فاكهة القشطة الجسم على التخلص من السموم الزائدة في الجسم، وتخلص الحامل من نسبة الماء الزائدة في جسمها، وتقلل من خطر تعرض المرأة الحامل لخطر الإجهاض. وتعمل فاكهة القشطة على تحسين الحالة المزاجية عند المرأة الحامل. وتدخل فاكهة القشطة في بناء الأنسجة الخاصة بالجنين. وتحتوي فاكهة القشطة على فيتامين أ وفيتامين ج، ولهذا فهي من الفواكه المفيدة للشعر،
وبشرة المرأة الحامل. فاكهة القشطة. وتحتوي فاكهة القشطة على المواد المضادة للبكتيريا والفطريات، وبالتالي فهي تكافح العديد من الأمراض المختلفة وتقضي على الديدان المعوية. وتحتوي فاكهة القشطة على عنصر البوتاسيوم الذي يساعد في تنظيم معدل ضغط الدم في الجسم، وبالتالي وقاية الإنسان من الإصابة بالجلطات الدموية والأمراض السرطانية. وتعمل فاكهة القشطة على تقليل ألم العظام، خاصة الآلام الموجودة في العمود الفقري. وتعمل هذه الفاكهة على التخلص من مرض الإكزيما الجلدية، وتخفف من أعراض مرض الربو. وتمد فاكهة القشطة الجسم بالطاقة والنشاط والحيوية، وتخفف من الإصابة بالإجهاد والتعب. وتحتوي فاكهة القشطة على مقدار كبير من فيتامين B6 الذي يحمي الجهاز العصبي ويحارب العديد من الاضطرابات النفسية والاكتئاب. وتحمي فاكهة القشطة الإنسان من خطر الإصابة بالبواسير والإمساك وغيرها، وتعمل على تنظيم نسبة السكر في الدم بالإضافة إلى قدرتها على التخلص من مرض النقرس. وتحتوي فاكهة القشطة على مقدار كبير من الألياف الغذائية التي تعمل على تليين الأمعاء ومساعدة الجسم من الفضلات والسموم خارج الجسم. وتؤخر فاكهة القشطة من علامات الشيخوخة المبكرة على البشرة والشعر بسبب المواد المضادة للأكسدة التي تحتوي عليها هذه الفاكهة المذهلة. فما هي أضرار فاكهة القشطة؟ فاكهة القشطة من الفواكه التي لو تناولتها بكثرة فإنها قد تسبب بعض الأضرار، ومن هذه الأضرار ما يلي: فاكهة القشطة قد تؤدي إلى قتل بعض الخلايا العصبية في الدماغ وفي بعض أجزاء الجسم، وتتسبب في حدوث بعض الاضطرابات المماثلة لمرض باركنسون. وعلى المرأة الحامل والمرضعات استشارة الطبيب قبل تناول فاكهة القشطة.